طميني طميكن هاي قبل له هذي طميكن أبحن ساطير يوزلاهم ذلوا طميني ينزلاهم ذلوا هاي سحلوا ماما هاي سحلوا هذي ريوة زولع وزلوا ريوة بيزخاتكم هم العالم شرقوا بيزخاتكم إذا يعني 15 كيلو زيت نجزيه يا ماماي نجزيه وتتقمنا إيش ماماي خلنا زودي أدميها وكذا زودي تقرأوا لي ماماي زوم دكاي أجوهم تريوان لهم دو دكاي أجوهم ماماي أجوهم نينا وقولنكم نينا أجوهم سلام تنحنا نملسينا آمين نملسينا سلام تنحنا دكاي